كان بعض السلف يقول عن الأولاد: لاعبه 7 وأدبه 7 وصادقه 7 ثم اجعل حبله على غاربه. خلاص، من ولادته إلى 7 لاعب، من 7 إلى 14 أدبه، من 14 إلى 21 صادقه، بعد 21 مع السلامة. شق طريقك في حياتك. يذكرون عن الشيخ وقد رزقه الله عددا من الذكور، أولاد الذكور والبنات أيضا، أنهم كانوا صالحين وما زالوا، أسأل الله يحفظهم ويبارك فيهم وفي ذريتهم. فسئل رحمه الله تعالى: ما سبب صلاح أولادك يعني؟ فقال: والله لا أدري، هذا أمر الله سبحانه، ولكني لا أترك الدعاء لهم في آخر الليل.